فقال لا أدفع لك ثمن دجاجة، فشرب السم وهو يبتسم ومات. هذه بداية القصة اللي فيها جانبين العقل البشري بدأ يفكر فيهم. الجانب الأول أهمية العقل، والجانب الثاني أهمية الفضيلة في بناء المجتمعات. طبعا احنا اللي حدثنا عنه اللي هو تلميذه اللي هو أفلاطون، وأفلاطون طور الموضوع شوية فتكلم عن جمهورية أفلاطون، المدينة الفاضلة اللي فيها الناس عندهم العقل اللي فيه الحكمة، والقلب اللي فيه الشجاعة، والبطن اللي هو يحوي الفضيلة والمحافظة على العفة. هذه بداية الحضارة الغربية اللي احنا نتكلم عن الحداثة اللي موجودة عندهم. هذا يطرح علينا سؤال، هل هي حداثة واحدة ولا حداثات؟ هل لكل مجتمع ممكن تكون له حداثة ولا هي حداثة واحدة اللي جاءتنا من التراث الغربي؟ محتاجين نسأل هالأسئلة عشان نطور نمط التفكير اللي موجود عندنا، لكن على كل حال محتاجين نستظل مع القصة اللي احنا بدأناها. الحداثة اللي موجودة عندنا الآن، الكاميرا والميكروفون اللي أنا ماسكه، والسيارة اللي نطلع نركب فيها، والليتات اللي مشغلينها، والمكيف اللي احنا عايشين فيه، هذه كلها منتجات الحداثة. وبالتالي محتاجين ما نعالجها بخفة بمعنى أنها كفر وإيمان، محتاجين نشوف شوية بعمق ماذا تعني كلمة الحداثة في فضائها الذي أنتجها. فإحنا شوية إذا تقدمنا مع الخطاب اللي جالسين نتكلم عنه سنجد أن بعد هذه المرحلة اللي كنا نتكلم عنها اللي فيها الثلاثية مالت سقراط وأفلاطون وأرسطو، الناس اللي بدأوا يتكلمون عن هذه القيم والمثل، المجتمعات الغربية ستصل إلى انسداد بعد اعتناقها للديانة المسيحية. فالديانة المسيحية صادرت في الإنسان الغربي ثلاثة أشياء. صادرت فيه العقل، قالوا له ليس هناك علم خارج الكتاب المقدس، تريد تعرف العلم، العلم موجود في الكتاب المقدس. المسألة الثانية أن أنت كإنسان ولدت بالخطيئة الأصلية، فوظيفتك في الحياة أن تعذب هذا الجسد ولا تستمتع به، وأحسن صورة لهذا أنك تترهبن، فالجسد أصبح مصادرا. الروح أيضا صدرت، أنت لا تستطيع أن تتصل بخالقك مباشرة، تحتاج تروح للقسيس وتعترف له حتى يمنحك الغفران. وصلت إلى قمة أن أنت تشتري المغفرة، تدفع مقابل شراء المغفرة. فوجد الغرب نفسه أمام معضلة كبيرة جدا. العقل المصادر هو لا يستطيع أن يفكر، ولا يستطيع أن يبحث، ولا يستطيع ينظر، ولا يستطيع يحلل، لأن كل شيء يفترض أنه موجود في الكتاب المقدس. ووجد نفسه في معضلة كبيرة جدا، أنه دائما وأبدا يشعر بعقدة الذنب لو استمتع، لو تزوج، لو عاش حياته، لو لعب رياضة، لو كذا، لأن وظيفته أنه يعذب الجسد عشان يتطهر للآخرة. وهو غير قادر أن يحس بالرضا والاطمئنان على ذاته إلا إذا مر عبر الكنيسة وقدم اعترافا حتى يمنح الغفران. هذا ما ثار عليه الغرب، هذا الواقع اللي ثار عليه الغرب. لكن حدثت الثورة في الغرب بفعل فاعل، بمدخلات جديدة في الحياة الغربية. إذا أردنا أن نعبر عنها بتبسيط شديد جدا، وصلتهم ثلاث معارف أساسية من العالم الإسلامي اللي كان مجاور لهم. وصلتهم عقلانية ابن رشد عبر الترجمات اللي تمت من إسبانيا، ووصلتهم الروح التجريبية من ابن الهيثم في كتابه المناظر، ووصلتهم العقلانية الشديدة جدا الشاكة في المعرفة عن طريق الغزالي. الغرب استقبل هذه المعرفة وحدثت عملية ترجمة ضخمة لكل التراث العربي اللي كان موجود تلك الأيام. يعني احنا نعرف أن أكبر المترجمين كان اسمه جرر، كان من قليطلة، كان من إيطاليا،
سافر إلى قريطرة يتعلم اللغة العربية، وترجم أكثر من 70 كتاب لأساطين العلم في العالم العربي والإسلامي. انتقلت هذه العلوم إلى أوروبا. مع القرن الحادي عشر الثاني عشر كانت الترجمات قد وصلت إلى أوروبا. القرن الثالث عشر قسيس إنجليزي التقط أول خيط من خيوط المعرفة العربية والإسلامية التي وصلت إلى أوروبا، التقطها في فرنسا. فقرأ كتابين كما تروي الروايات، قرأ كتاب ابن الهيثم وقرأ كتاب ابن سينا. تأثر كبير جدا قلب حياته، يعني ما قرأه في الكتابين غيروا نظرته للحياة، فعاد إلى بريطانيا. إيش كانت الكتب المقدسة في تلك الفترة في أوروبا؟ محتاجين نعرف. الإنجيل يشكل الفضاء الديني، المعرفة الدينية والمعرفة العلمية، يعني إذا قال الكتاب المقدس شيئا فهو هذه هي الحقيقة أيا كان المضمون الذي يحمله. والكتاب الثاني كان في التربية، وهو عبارة عن كتاب كان كتب للإسكندر الأكبر. فرجع هذا القسيس إلى بريطانيا وأعلن ثورة لا هوادة فيها، إن ما نعرفه ونتعلمه في كتبنا ليس علما، هي أصداف فارغة ليس فيها درر. الدرر فيما يمكن أن نتعلمه من اكتشاف العالم الخارجي، مش الكتب الموروثة. هنا في نقطة مفصلية محتاجين نفهمها، إن في حد قال للغرب إن والله العلم علمان، علم في الكتاب وعلم خارج الكتاب. هذا العلم اللي خارج الكتاب هو مظنة العلم الذي يجب الانتباه له، هو الذي سيغير حياة البشر. فرانسيس بيكون في القرن الثالث عشر صرخته ضاعت في ورد، يعني لم تكن أوروبا مستعدة لالتقاط الصرخة العلمية اللي هو أطلقها. فسجن وجلس 24 سنة في السجن ومات في سجنه. سجن في دير في فرنسا. والرجل هذا كان بدأ يبشر بعصر جديد، له كتابات من أروع ما يمكن، يتكلم عن إمكانية أن تسير السفن من غير ناس تجدف فيها، وأن ينتقل الناس في مراكب لا تجرها الأحصنة، وأن يطير الناس في الفضاء من غير أن تكون عندهم سحر أو جن أو عفاريت. كان يتصور عصر جديد، لأن وصلته أيضا الكتابات مالت المسلمين عن الحيل الميكانيكية، فتصور عصرا تلعب فيه الميكانيكا دورا كبيرا في تغيير وقائع الحياة. صرخته ضاعت كما يبدو في فضاء، لأن لم تكن أوروبا مستعدة لالتقاط هذه الصرخة. لكن بعد 200 سنة بدأت التحولات الضخمة تطرق أبواب أوروبا. ليش؟ حدث ضخم جدا. اكتشفت المطبعة، يعني نتكلم عن القرن الخامس عشر، منتصف القرن الخامس عشر اكتشفت المطبعة. الآن أوروبا في تلك الفترة فيها 30,000 كتاب، معظمها أناجيل متداولة منسوخة. في خلال 50 سنة من اكتشاف المطبعة أصبح في أوروبا 90 مليون كتاب متداول. 50 سنة أصبح في أوروبا 90 مليون كتاب متداول. تخيل أنت الآن لما صار في إذا صح التعبير، احنا كنا نتكلم عن ماس برودكشن في الصناعة، احنا نتكلم عن ماس برودكشن في الكتب، عن كثافة إنتاج الكتاب وانتشاره في المجتمعات الأوروبية. أصبحت المعلومة تنتشر بشكل كبير جدا وتصل في فضائها. في تلك الفترة في القرن الخامس عشر الميلادي بعد المطبعة أصبح بإمكان الكاتب أن ينتج كتاب واحد إذا حصل له نشر أن يعيش عليه طول حياته. هذا التحول الخطير اللي حدث في فضاء الكتاب وانتقال
المعرفة بين العالم الإسلامي وبين العالم